سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اختي تكونوا بخير على خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. انا اليوم فرحانة بزاف والحمد لله، انا بنتي كبرات واليوم اول نهار عندها في المدرسة، اول مرة غادي تمشي للمدرسة ما شاء الله. المهم اول حاجة هنا البنات وجدت ليهم داكشي اللي غادي يديو معاهم، درت لهم هنا التوست مع البيض والفرماج، ودرت لهم الدونات، درت لهم في وحده بالشكلاط كحل، وحده درت ليها ال vermicelle هكاك من الاول. هما الوليدات كيعجبهم هادشي هذا وصافي. وغادي ناخذ لهم عصير من برا اليوم حيت الصراحة ما ساليتش، كان عندي بزاف ما نقضي صافي وما ساليتش باش غادي نوجد لهم هكا شي عصير في الدار ولا شي حاجة. المهم غناخذ لهم عصير من برا، اهم حاجة انني ما غناخذ لهم شي حاجة من برا هكايا، يعني هادشي اللي درت لهم هنا ديال الدار وصافي. اختي ما تديوش على البيجامه ديالي حيت موسخه، كنت غسلت الماعن وجمعت الدار وداكشي وباقي ما بدلتش البيجامه ديالي. قاصتني بنتي، كانت قاصت الطحين وقاصتني هنا في البيجامه. ايوا صافي اختي. ودابا درت لهم هنايا قريعات ديال الماء ديالهم، كل واحد وجدت له داكشي ديالو في شكيكيره ديالو اللي غيدي معاه. بالنسبة للشكاره البنات راه كيديروا فيها غير الماكلة، ما كيديروش فيها شي حاجة اخرى. صافي، يعني الكتوبه كيبقاو عندهم. وبنتي يلا غناخذ ليها الكتوبه دابا، حتى يلا غادا بها باش غنسجلها ان شاء الله في المدرسة وغنخليها تما حتى ان شاء الله يعطيوني حتى زعما حتى نرجعوا في العشية وعاد نمشي ناخذ لها الكتوبه وصافي. هنايا البنات وريتكم هذه اللبسه اللي غتلبس، وريتكم السيروم والريحه اللي غادي ندير ليها وداكشي كامل، حيت دابا يلاه دوشت ليها وغادي نلبسها هنايا حويجاتها اللي غتمشي بهم اول نهار في المدرسة. هاد اللبسه هذه جديدة جابتها لها خالتها وهي اللي غادي نلبس ليها اول نهار في المدرسة وصافي. انا كنت واخده لها الصراحة tenue للمدرسة، ولكن ما كتبش باش تلبسو هو الاول. جابت ليها خالتها هاد اللبسه هذه، حمقاتني بزاف، هي اللي جابتها ليها. ايوا صافي دابا غادي نلبس ليها هاد اللبسه هذه، حتى هي عجبتها بزاف وعجبها النونوس اللي فيها. ايوا صافي دابا دوشت ليها البنات، غادي نقاد ليها حالتها وغادي غنلبس ليها بعدا اول حاجة، وغندير لها السيروم لشعرها باش شعرها اختي ما يبقاش يتشعكك، حيت الشعر عندها الزغبه رقيقه وكتبقى كتنشف صافي. عرفتو داك القدام مع باقا صغيرة ويلاه كتنوض لها ديك الخلفة ديال الشعر كتنوض وصافي. فاش كينشف شعرك عرفتو شنو بغيت كيطلع هاك اختي، هادشي اللي بغيت نقول. المهم درت لها السيروم، درت لها غير شوية، شعرها اصلا راه مازال فازق صافي. غنمشط ليها دابا وغندير لها الكرينات، حيت ما غنخليش ليها شعرها مطلوق، وما عمري غنخلي بنتي شعرها مطلوق في المدرسة، ديما غنبقى نجمعو ليها ان شاء الله يا ربي. والله يطول لي العمر ويخليني ليها ونبقى ديما معاها ونوقف معاها حتى توصل لاعلى المراتب يا ربي امين، هي وخوها والله يخليهم ليا حتى همايا يا ربي امين. صافي هنايا البنات جيت كنصاوب ليها، درت ليها هنايا كرينات اليوم. المهم مشط ليها شعرها، غادي نضفرهم ليها هكايا وصافي. وغادي هي فرحانة يا البنات ما شاء الله ما شاء الله فرحانة، حيت اصلا déjà خوها كيقرا في هذيك المدرسة، يعني غتكون هي وياه في نفس البلاصة. ايوا صافي اصلا فرحات بزاف ما شاء الله، حتى اول نهار زعما حتى فاش مشات دخلات ما بكات حتى شي حاجة الحمد لله. المهم هنايا انا كنبدا معكم من الاول. هنايا ولدي صافي قلت له سير عند بابا كيلبسك، خليني نلبس نعمه معاهم. كان مشى الحال البنات، حيت كان عندي قلت لكم بزاف د الحوايج قضيتهم اليوم عاد باش غادي نديها للمدرسة صافي وتعطلت. وهنايا البنات صافي انا مازال ما بدلتش اختي حويجاتي. هنا كنصاوب لها هي الاولى، يلاه دوشت ليها وقاديت لها داكشي كامل اللي خاصها وبزاف ديال الحوايج صافي. كنضفر لها هنايا شعرها وغادي نمشيو ان شاء الله للمدرسة باش غادي تشوفها، وهي déjà راه عارفاها وكنمشيو كنجيبو خوها من تما، يعني عارفاها وعزيزه عليها بزاف. درت لها هنايا الرويحه ديال الشعر ديالي، ودرت ليها وغندير لها هنايا تقشرات والسبرديله ديالها اللي بغات هي. المهم انا كنحاول انني نخليها هي تختار، وكنحاول ان نخلي ليها هذا النهار هذا مميز ان شاء الله يبقى ليها هنا في يوتيوب تتكبر وغادي تفرج اول نهار مشات فيه المدرسة صافي. هنايا البنات غاديين بها المدرسة، حيت المدرسة غير حدانا، la crèche كاينه غير حدانا ما بعيداش وصافي. داكشي علاش غادي يعني ما دايرش ليها transport، هي وخوها ما دايرش ليهم transport، على وديت غير حدانا كاينه مدرسه. ايوا صافي اختي هنايا غاديين بها غير تقريبا راه نفس الزنقة، كنخرجوا من الدار وكنمشيو نيشان صافي كنلقاو هنا la crèche. ايوا اختي هادشي اللي كاين غاديين بها. هي راه غادا فرحانة سابقانا، كنت غادا انا وماما وخوها حتى هو شاده فيه ماما غادي للمدرسه. ايوا صافي اختي، هاد العام ان شاء الله غتبدا تقرا في هاد العام. عندها التمهيدي الثاني، التمهيدي الاول، التمهيدي الاول العام الجاي، عاد التمهيدي الثاني عاد المدرسه. ايوا صافي هنا يعني كتقرا في la moyenne. مهم عجبها الحال بزاف، وراه تما كانت جالسه، كنا ديك الساعة يلاه كنسجلوها، راك عارفين الوراق وداكشي. ايوا صافي، ومن بعد طلعات وفرحات، راه التصويره ديالها الفوق زعما غادي نحطها لكم ان شاء الله في التصويره هكا في يوتيوب. المهم غادي نحطها لكم. وهنايا البنات جيت للدار باش غادي نوجد الغداء. اول حاجة درتها، درت دجاج، درت بصيله، درت داكشي اللي كنديرو كامل. المهم جمعت داكشي اللي بقى هكا ما مجموعش، قاديت الحمام سيقتو حيت غير دوشت ليها وخرجت انا حمام البنات ما كنبغي نخلي فيه حتى شي نقطة ديال الماء. صافي هنايا درت الدجاج، درت معاه شوية ديال الحامض مصير، الربيع، الثومه، داكشي كامل كيدار. المهم ملحه، بزار، تصفيره، تحميره، خرقوم ماشي تصفيره، الخرقوم بلدي، تحميره، هداكشي كامل درتو. ايوا سديت عليه باش غادي يتشحر. هنا ما زدت فيه لا ما حتى شي حاجه، راه حتى تشحر عاد زدت فيه شوية ديال الماء وصافي. ودابا غنجي باش نقي هنايا غير بطاطا، غندير غير بطاطا والزيتون صافي. وتمايا البنات شفتوني درت واحد الفليفله غادي تشوى، غادي نقطعها وغنديرها فوق من الطويجين هكا، كتجي بنينه كتجي زوينة حتى هي. صافي هنايا درت بطاطا هكا فوق من الدجاج، وغادي نزيد عليه هذيك الفليفله اللي شويت تمايا، غنغسلها وغنقيها نقطعها وغنديرها من الفوق. غنزيد واحد المطيشه هكا مدورة هكا، كيعجبني انا الطاجين الصراحة كيعجبني هكا خيزو، كنحاول انني ندير بهم، ما كيبغيوش هكا كنحاول. ولدي مازال كياكلو شوية، بنتي ما كتبغيش، حتى انا صراحة ما كيعجبنيش الطاجين. المهم كنحاول انني كندير لهم عصير ديال خيزو، واللي غادي ندير اليوم ان شاء الله ندير عصير ديال خيزو مع الليمون. انا كنقطع خيزو كنقيه كنقطعو كنديرو في الفريغو وصافي هكا مرة مره، ماشي بحال تقريبا نهار نهار لا، كندير لهم عصير ديال خيزو مع الليمون اولا بوحدو ولا مع باربا اولا. المهم كنحاول هكا نوكلو لهم بطريقة واحدة اخرى حيت ما كيبغيوهش في الطياب. صافي درت هنا شوية ديال الربيع وغادي نسد عليه على الطويجن ونخليها البنات يطيب على مهلو يا اختي، نخليه يطيب على مهلو صافي. وغادي نمشي نقضي داكشي اللي خاصني. وهنايا البنات غادي ندير شوية ديال الفاخر، غادي ندير واحد الفاخرة هكا باش غادي نبخر. انا كل يوميا كندير العود ولا اللبان ولا العود واللبان كنخلط، المهم ضروري نبخر الدار من بعد ما جمعت كلشي. ايوا صافي هنايا البنات صافي خرجوا من المدرسة وجينا عند الميمه حيت كانت كتسناهم. صافي جينا هنا وعرضت لي اختي الحليب والتمر، شربت انا حليب وصافي. اختي كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، خليتكم على خير.